السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. هذا اول فيديو اللي غادا نهضر فيه على واحد القضية اللي كاينه في مواقع التواصل الاجتماعي حاليا، كلشي كيهضر عليها، ولكن هاد الناس اللي كيهضروا حتى هما عليها كل واحد مع من. كاينه واحد الفرقة اللي مع البنت او الزوجة، وفرقه واحدة اخرى مع الزوج اللي هو زهير والبنت اللي كيعيطوا عليها العضاضه. المهم هاد البنت راه عاضه امها قبل، يعني مضاربة مع الام ديالها، عضاتها ما خلات ما دارت معاها، وكيف ما كيقولوا بان الدريه مسخوطه. هاد السخط اللي خداتو من امها غادا الدور الايام وغادي يرجع عليها، وكل واحد راه كيخلص هنا. المهم اخوتي اليوم جبت لكم اخبار سخونة سخونة سخونة، باقا في الفران وباقا بميكتها. شكون هما هاد الناس اللي جبدوا هاد الاخبار وشوهوا هاد العائلة اللي هي déjà مشوهة، عائلة اللي عارفين ما فيها ما يتستر وما فيها ما يتخبى، عائلة اللي نايض البو يتعاير مع بنته، شوية يقلبوا عاوتاني الفيديوهات، البنت تعاير مع الام ديالها اللي هي طليقه ديال الاب، ومن بعد تنوض المرت باها، ومن بعد ينوضوا لولاد عمامهم، ولاد عمامهم ينوضوا لولاد خوالهم. المهم عائلة ديال الشوهه طالعين. الادسنس دابا خدام في راس العام، طالعين هما غير بديك اعطيني نعطيك اعطيني نعطيك اعطيني نعطيك، مزاجيينش. والبنت بعدا ملي تزوجات شنو غادا دير؟ تحمل من هذاك الراجل وجاها الوحم عليه، ناضت كتشوه فيه، دايرة ال live، هزه حوايجها، ومن تحميره هزاتها، من البزار هزاتو، ومن قرعه الزيت ضاربه فيها النص، لوات على ميكا ودارت لها السكوتش وداتها. حوايجي قالت لك هادشي انا اللي شارياه، هو شاري الحولي والحولي خليته ليه تما ياكلو هو، يا راه باقي عندها اللحم ديال الحولي، عرفت شنو كياكلو هاد الناس. المهم غادا تحيح على راجلها وغادا توريه، لان هذاك الراجل غير شراتو حتى هي، تزوجات به ودارت وليدات، باقا حتى الوليدات من بداتهم ان شاء الله حامله، وخرجات وبدات حتى هي كدير نفس القضية اللي دار باها لامها، ونفس القضية اللي خدات فيها هي السخط، اللي ناضت بقات في الجنب ديال باها وبركت على الام بالمعيار حتى خدات ليها السخط، خدات من عندها السخط، قالت ليها مسخوطه، شحال امها دعات عليها، وها هي دارت الايام ولات حتى هي وراجلها دابا كيتعايروا. الراجل شنو غيدير؟ الراجل تا هو غيطلع الادسنس، مشى دار واحد القناة اللي كان مواجد، هو راه كان مصوبها وكل شيء، الفيلم راه موجد، ايوا وجلس عليها حتى هو، انت كديري انا مشيت ناكل عند امي اللوبيا والحوت، ما عرفت شنو جاب هاد الهضرة كاع في القضية. قال ليها وانت يا متي درتي ليا ال live، انا كنت في الحمام ديال الزنقة، مشى للحمام، تعرفوا الحمام ديال المغرب، مشى يسخن عظيماتو، خرج السيد مشى جلس في القهوة كيتسنى يشرب ليه واحد القهوة ولا ما عرفتش يشرب ليه عصير. قال لك حل التليفون تلقى ال live عندها طالع، عباد الله دخل دخل دخل، هضر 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 هضر، صافي. السيد قال لك انا كنت خارج مزنق زراقيت، هو يمشي مشى لعند امه، ما يمشيش عندها، انا مشي عندها في ال live تما تشنق عليه وتما تطلع البوز مزيان ودغيا تلفق ليه شي تهمه ولا دير ليه شي مصيبة. امها حتى هي راه خرجات مسكينه كتقول لها انت راه عزيزه عليا وراكي بنتي ونوقف معاك، ولكن راه مشاتش عندها، حيت هاد بنتها راه كطيح الباطل على كلشي، راه ما كاينش شي واحد اللي ما تخليش ما تطيحش عليه الباطل، الصكاع هو اللي يجيها الوقيته اللي تكون كدير طلع في الادسنس، راه اللي جاها تطلع به الادسنس. المهم بقات هي في داك ال live كتخنن ودموعها خارجين وتبكي، وانا شنو دار ليا وانا درت ليه كل شيء. وهي في الاول كانت كتقول لك هو اللي دار كل شيء، من بعد دابا ولات كتقول لك انا اللي كنشري التحميره والابزار والخرقوم وكل شيء داك الشيء. ايوا السيدة تخرجت داك الشيء كامل. ها هو ملي بردوا عليه العظام ومشى كلا اللوبيا وكلا الحوت عند مو، تما هو شد القناة ديالو تا هو وجلس بدا كيوريهم في يديه، كيقول لهم شي انا راه قبل ما نمشي للحمام راه عضاتني، هاي عضاني، يا راه عض امها قبل ما تعضه هو تا هو. السيدة داك اللحم اللي خلات ديال العيد الكبير وكنا كلاتو بعدا وما تعضش الراجل. المهم نقدروا نقولوا جاها وحم على راجلها، نقولوا جاها وحم، معليش خليوها السيدة كتوحم تعض راجلها. شحال من وحده عضت راجلها وضرباتو وهرست ليه كاع راسو حتى كيدوز داك الوحم. ولكن السيدة راه عارفه هادشي، راه قبال هي موجداه. هادو ما عندهمش مع الوحم لا حتى شي حاجة، هادو عندهم مع الادسنس يدخل. ودابا راه نط العائلة كاملة، البو يهضر، الام تهضر، كينوض واحد في العائلة كتنوض العائلة كاملة وكل شيء مباشر. وانا دابا بغيت غير نفهم، انا اللي كانت بنتي مضاربة مع الراجل وهزه حوايجها، انا نمشي نخرج ال live نبدا نجبد مرت راجلي ونجبد الماضي المؤلم ونبدا نهضر عليه، نمشي انا نشوف قبل بنتي نشوفها شنو طاري ليها وشنو لا طرا ليها شي مصيبة ولا يضربها الراجل يشتف لها على الكرش ولا يقتلها. راه دابا هادشي ولا ساهل، ولا هي تقتلو تشنق عليه. شت عندنا في المغرب ولا هو كيحملو كيهدروا، هو يا محامله محيحه وهذه حتى هي حملت تحيحت. اش غنقول لكم، الله يهدي ما يخلق وصافي. الا عجبكم الفيديو ديروا واحد ال like واشتراك وفعلوا الجرس وبارطاجيو والله يرضي عليكم. حتى الخبر جديدة.